صباح الخير، صباح النور. بعرف عندكم هلا الليل، بس مع السريع نزلت عملت كتير اشياء، شغلت بخور، حطيت عمكة، فقت مع العصفور مبسوط، وقلت اعملكن هاي الاكلة ال spicy sriracha salmon bowl. So عم بنقعه هلا بالليمون. اجت هلا، وعندي كل الخضروات هون، عندي ال snap peas، عندي المشروم الشيتاكي، وعندي البروكلي، عندي sweet potato، عندي هذا ال shallots هو بصل، وعندي الحد، وعندي كوسة الصفرا والخضرا. حقطعهم وخليني هلا رد على الباب وبرجع. هي نوا فاق معي كمان، نوا. Okay، so حفرجيكم خلطتها. So غسلتهم، فركتهم بالليمون، وانا بغسلهم كمان بالمي لانه بصراحة بقرف، ما بعرف كيف هن بينظفون. So حطيتهم هيك بالكلينكس لينشفوا شوي، وهلا حفرجيكم الخلطة تبع الصوص هاد. So ححط من العسل، من ال soya sauce، واهم ingredient هو ال sriracha sauce، وححط من الثوم، وحضيف ليمون fresh، بس عم فرجيكم هذا الليمون لانه لسه ما جبته لل fresh. ويمكن ضيف بهارات وهيك اشياء هلا بجيبهم، بس خليني اول احط هدول المقادير، بعدين اخر شي بدلقهم هون لينتقعوا بال fridge لمدة ساعة. فيكم تحطوهم 20 دقيقة او 30، بس لسه بكير عنا، هدول بدي ناكلهم يعني وقت ال lunch. Okay، so قررت احط كزبرة، بابريكا، cayenne pepper شوي وشوي، يمكن مو هاي، حجيب الشطة اللي عرفتوا ال paste، الشطة اللي بال fridge، وححط من الأبودو spice وملح وفلفل. Okay، so اول شي حطيت كمية منيحة من الثوم، ونسيت نشيط ما بياكل سمك، so كمان طلبت هلا chicken، و that's why عم بعمل كمية كتير من الصوص مشان نضيف كمان لل chicken بعدين. نحط كمية منيحة، شي 3 معالق كبار من العسل. وبعدين خليني افتح هاي سراتشا. ما بيكون حد by the way، بعرف شكله حد، بس لما ينطبخ ومع العسل والثوم وكل شي بيطلع على القد. و soya sauce ما ححط كتير ملح لانه الصويا already بقلبها ملح، بس ما عم بقدر صور، يا رب اشتري النظارة. Okay، so هذا الشطة اللي عم قلكم عليه، حط شوي هيك شي انه هيك. Okay، وهي الثوم، حطيت البهار، عسل، ال soya sauce. Okay، هلا حاخلطهم واشوف اذا بدي زيد شي. المفروض تحطوا شوية مي. Okay، استنى. Okay، oh my God، عيوني عم تحرقني. So قطعت البصل، حطيته مع المشروم، وهي ال snap peas كتير طيبين مع هالاكلة. هاي البروكلي غسلته، هاي البطاطا حلوة حطيت ملح وفلفل، هاي الكوسة الصفراء والخضراء وبصل. لسه بدي احركهم وحط بهارات وزيت زيتون مع الكل، نفس البهار واوريجانو، بابريكا وهالاشياء، وحغطيهم، ما بدي احطهم هلا بالفرن. طلبت كمان، نسيت اجيب البطاطا الصغيرة الحب الملونين كتير طيبين كمان مع هالاكلة. وبعدين جبت اوه هاي بس حطيتها هون، هاي بقطعها بعدين باردة مع الفجل وبصل اخضر وكزبرة fresh، cilantro على الوش بس يخلص. وهلا بدي اطلع الرز الابيض ساده بعمله جنبه مع.